ويا بلجي صح واطلب لك الماي وتشرب يا عز بيتي ويا رجواي. وويله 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 خويا يا ابن امي يا خويا، خويا كوني صح لك الماي رش على صدر خيك خويا. يا ابا عبد الله انا كوني صح لك الماي يا الماي يا خويا يا خويا، كوني صح لك الماي رش على صدر خيك خويا بهداي، وسوي لي بعباتك كاسر فياي. ها سوي لي بعباتك كاسر فياي. صاير السهم يا زينب قطع حشايا. شنو قالت؟ يلا يلا خويا خويا يا ابن امي يا خويا، اغلى من الاولاد اغلى من الاولاد، خدر عليك اغلى من الاولاد، خدري عليك اغلى من الاولاد، وتشوفني شلون جيت بين الاجساد يا اخويا يا اخويا. يا جماعة تعالوا وين نروح؟ شوف الحسرة شوف اللوعة، يقولون وهي يم الحسين وضعت يدها تحت ظهره أسندته إلى صدرها، ما أدري ايش مسحت من الحسين دماه. وويلا يا وويلا يم الحسين يم الحسين وتسولف وياه خويا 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 يا خويا جروحك خويا جروحك كلش هواي، اي والله يا المذبوح وانت بحسرة الماي. انا ما ادري خلي يعذروني السادة، يا المذبوح وانت بحسرة الماي الماي، خويا خويا جبت الحرم يا خويا وياي، بطرف العبل سوي لك يا ابو. اي والله يا ابا عبد الله خادمك خويا خويا يا ابو علي يا خويا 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 جروحك يا خويا كلش هواي، اي والله يا المذبوح وانت بحسرة الماي، خويا جبت الحرم يا خويا وياي، بطرف العبن سوي لك بيا. صعبة صعبة سمع صوتها وما يقدر يقوم، يا ابويا يا ابويا ضامي ومن الماي محروم، خويا خويا من كل كتر تنزف يا الدموم، صاعد يا علي يومك اليوم يا ابو. ها وجهت وجهها وين؟ الى امير المؤمنين الى علي. قالت داست علي 10 من الخيول، ها داست علي 10 من الخيول، وصعدت فوق صدره وقامت الجو. يا علي صعدت فوق صدره وقامت الجول، يا حيدر بهذا الحال شو تقول؟ يا حيدر يا حيدر، اي بهذا الحال شو تقول؟ جيت ولقيت الراس مبسوط، جيت ولقيت الراس مبصول مبصول. بعد شنو اللي صار؟ يقولون رجعت قامت من الحسين ورجعت قالت خل اروح اسولف ويا وليدي، خل اقول له ليش ما قلبتك، ليش ما شلتك؟ قالت يا يما الولد لو عاتبتني. اي والله انا طيلة محرم ما قرأت بهالطريقة. يما الولد يما الولد لا عاتبتني وتقول ليش امي جزتني. اي والله وتقول ليش امي جزتني يا ابويا، ابويا لا ما انا طيحة حسين اللي طلعتني، ولا ما عين خالق ما شفتني. طيحة حسين حسين يا ابويا، طيحة حسين اللي طلعتني، ولا ما عين خالق خالق ما شفتني. اي والله ما حد يشوف زين. هي اللي هنا وانتهت. لا يقولون رجعت للخيمة، ما ادري تعبت لون. يقولون رجعت للخيمة بس ما ظل ولا خيمة. صار الصبح جابوا النياق الهزيلة، قالوا يلا خلي ركبا. زينب السولف وين؟ ويا الناقة. قالت يا ناقة يا ناقة يا ناقة يمهم لو وصلت يا ابويا، يا ناقة لا وصلت ليهم بويا قصري قدامك، اول قصري قدامك من تجيهم. ليش؟ بويا يصير فياي فياي يصير، بويا فياي يصير من الشمس عليهم يا ابويا، بويا فياي يصير من الشمس عليهم. واويلاه واويلاه. من مشت الناقة تمشي وزينب عينها وين؟ على اخوانها، على اخوانها. شنو قالت؟ حد الضعن حد الضعن للضعن ساقه وقلت له بعد وين انت؟ لا حد الضعن للضعن ساقه وقلت له بعد وين انت؟ لا.